السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. الكلمات الأخيرة للطيارين قبل سقوط طائرتهم بلحظات. ماذا يدور في عقل الطيار عند إدراكه أن طائرته في طريقها للتحطم؟ تكشف تسجيلات الصندوق الأسود اللحظات المرعبة التي يعيشها الطيارون عند إدراكهم أن طائرتهم ستتحطم لا محالة. فقد تحطمت الكثير من الطائرات في جميع أنحاء العالم. في بعض الأحيان يكون الخطأ بشري، وأحيانا أخطاء ميكانيكية، وأحيانا يكون من قبيل الصدفة الرهيبة لكليهما. وفي الثواني الأخيرة قبل تحطمها قد عاش طاقم وركاب هذه الطائرات في رعب مطلق لا يشعر به إلا هم. صراخات وبكاء ورسائل للأحباء كلها تم التقاطها بواسطة أجهزة تسجيل مكسورة قيادة الطائرات، مما يعني أن لحظاتهم الأخيرة صارت محفورة في الزمن. وهذه هي الكلمات الأخيرة للطيارين قبل سقوط طائرتهم بلحظات. في الواقع من الصعب جدا سماع الصوت كالذي سمعتموه منذ قليل. لقد كان هذا الصوت لآخر نداء استغاثة لطيار على وشك الموت في حادث هذه الطائرة. خرجت الرحلة من العاصمة اليابانية طوكيو في 12 من أغسطس عام 1985 في طريقها إلى مدينة أوساكا، لكنها لم تصل إلى وجهتها. عانت الطائرة من مشكلة في الجزء الخلفي من المحرك، فأدى ذلك إلى تحطم ذيل الطائرة ثم سقوطها. الصندوق الأسود بالطائرة يقوم بتسجيل كل شيء، حيث يستخدم من أجل التدابير الأمنية، فالمحققين يقومون بالاستعانة به عندما يحدث شيء سيء للطائرة، حيث يراجعون التسجيلات الصوتية الموجودة بداخله لمعرفة ماذا حدث بالضبط. تم تسجيل تلك الكلمات بالصندوق الأسود لرحلة الخطوط الجوية اليابانية رقم 123 عندما تحطمت تلك الطائرة في جنوب طوكيو. راح ضحية الحادث 520 شخصا من إجمالي 524 شخصا كانوا على متن الطائرة، أي كان الناجين من الحادث 4 أشخاص فقط. لذا فهو واحد من أسوأ حوادث الطيران المميتة في تاريخ الطيران. حسنا، ليلة سعيدة. تلك الجملة قيلت من قبل كابتن الطائرة على الرحلة رقم 370 على خطوط الطيران الماليزية يوم السبت 8 من مارس، بعدما أقلعت من مطار كوالالمبور متجهة إلى العاصمة الصينية بكين. تلك الرحلة اختفت كليا عن شاشات الرادار، وليس معروف إن كان بفعل فاعل أم لا، وذلك لأن الرسالة لم تعبر عن أي توتر أو ذعر من قبل الطيار. استنفرت الدول أجهزتها للبحث عنها في محاولة للعثور عن أي مؤشرات تنبئ بمصير الركاب 239 الذين كانوا على متنها، ولكن بدون جدوى. جميع من كانوا على تلك الرحلة تم اعتبارهم أمواتا منذ اختفاء تلك الطائرة.
ويعد ذلك الحادث من أكثر الحوادث دموية وغموضا. تعد تكلفة البحث المنفقة على تلك الطائرة أكثر تكلفة حادث طيران في التاريخ، من شدة رغبة الناس في معرفة مكان الطائرة وإلى أين ذهبت وماذا حدث لها. ولكن مع كل هذه النفقات لم يتم إيجاد الطائرة إلى الآن، ولا يزال ذلك الحادث هو الأكثر غموضا في عالم الطيران. كانت الرحلة رقم 574 لخطوط آدم الجوية تنقل الركاب محليا بين المدن الإندونيسية، حيث تحطمت في المحيط أثناء رحلتها في 1 من يناير عام 2007 في سوالويزي، وتوفي جميع من كانوا على متن هذه الرحلة وعددهم 102 شخصا. وسبب الحادث هو فقدان قائد الطائرة السيطرة عليها بعدما كان مشغولا في إصلاح عطل في نظام الملاحة، حيث أنه أطفأ نظام الطيارة الآلي بالخطأ. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة. Jangan dibelokin nih, kita kayak begini. Captain. Aduh, cap. Ya. Allahu Akbar. في 13 من يناير عام 1980 كانت الرحلة تسعون على طيران فلوريدا متجهة من واشنطن العاصمة إلى فورت لودردال، وكانت تحمل على متنها 74 راكبا و5 من أفراد الطاقم. وقد اصطدمت الطائرة في جسر وحطمت 7 سيارات في واشنطن العاصمة في الولايات المتحدة، ثم سقطت في نهر بوتوماك. وقد قتل في الحادث 78 شخصا، من بينهم 4 أشخاص على الأرض، ونجا من الحادث 5 أشخاص. وكان سبب الحادث أن الطيار قد نسى أن يشغل نظام مضاد الجليد قبل الإقلاع للحماية من تجمد أجهزة الاستشعار في مقدمة المحركين وإعطاء قراءات خاطئة. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة. دلتا ايرلاندز، الرحلة رقم 1141 هي رحلة طيران من مدينة جاكسون إلى دالاس. بسبب خطأ الطيار وعدم تفقد لائحة التفقد والجو السيء، تحطمت الطائرة خارج مطار دالاس فورت وورث الدولي، وكانت تحمل على متنها 101 راكبا و7 من أفراد الطاقم. وقد مات 14 شخصا ونجا 94 شخصا من حادث التحطم. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة. في 19 من يوليو عام 1989 تحطمت الطائرة التابعة للخطوط الجوية المتحدة الرحلة رقم 232 أثناء هبوطها الاضطراري في مدينة سو ايوا، وذلك عند فشل المحرك الثاني المثبت في الذيل، مما أدى إلى فقدان نظام التحكم في الطائرة. كان على متن الطائرة 296 راكبا، نجا منهم 185 فيما لقى 111 راكبا حتفهم. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة.
في 6 أغسطس عام 1997 اصطدمت الطائرة التابعة لخطوط كوريا للطيران الرحلة رقم 801 بأحد الهضاب. أقلعت من سول إلى هاغاتينيا، وكانت تحمل 237 راكبا و17 من أفراد الطاقم. وبينما كان طيار الرحلة ومساعده يشتكيان لمحاولة الهبوط في مطار أنطونيو بي 1 بات الدولي، اصطدمت الطائرة بأحد هضاب بلدة نيميتز هيل وسقطت واشتعلت بها النيران. فقد قتل في حادث تحطم الطائرة 228 شخصا، ونجا 26 شخصا، وجرح 26 شخصا. بعد المعاناة مع موازن الطائرة المتعطل، سقطت الرحلة الجوية 261 التابعة لخطوط ألاسكا الجوية في المحيط الهادئ، التي كانت في طريقها لسان فرانسيسكو. كانت آخر كلمات قائد الطائرة: والآن ها نحن نذهب. فقد الطيارون السيطرة على الطائرة قبل أن يقوموا بهبوط اضطراري مفترض في مطار لوس أنجلوس الدولي، مما أدى لسقوط الطائرة ومقتل 88 راكبا الذي تواجدوا على متنها. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة. عام 1978 تصادمت الطائرة التابعة لخطوط جنوب غربي المحيط الهادئ الجوية الرحلة 182 مع طائرة خفيفة خاصة، وتسبب التصادم في مقتل 135 راكبا على متن الطائرتين، بجانب مقتل 7 أشخاص من بينهم طفلان على الأرض، وذلك عند موقع سقوط حطام الطائرتين. وهذا آخر ما سجل في غرفة القيادة. الرحلة رقم 1549 التابعة لشركة طيران خطوط الولايات المتحدة نزلت على مياه نهر هيدسون بعد حوالي 5 دقائق من إقلاعها في 15 من يناير عام 2009. كانت قد أقلعت الطائرة من نيويورك متجهة إلى مدينة شارلوت في ولاية كارولينا الشمالية، لكن بعد 90 ثانية من إقلاعها وعلى ارتفاع 980 مترا اصطدمت الطيور بمحركات الطائرة، وفقدت السيطرة على كلا محركي الطائرة من قبل الطيار، وطلب الرجوع إلى المطار، ولكنه لم يستطع العودة، فهبط اضطراريا على سطح الماء في نهر إديسون. وقد نجا جميع من كان على متن الطائرة بعد هبوطها، وأخلي جميع من كان عليها بسلام. كان ذلك آخر مقطع فيديو لفريق كرة القدم البرازيلي قبل أن يتعرض لحادث تحطم الطائرة الشهير الذي حدث في 28 من نوفمبر عام 2016. إنها رحلة الطيران التي أودت بحياة 71 شخصا من أصل 77 شخصا كانوا على متن تلك الطائرة، وكانت تلك الرحلة تقل فريق كرة القدم البرازيلي للمشاركة في بطولة. وسبب تلك الحادثة البشعة كان استنزاف الوقود، مما يدل على الإعداد السيء للرحلة، بالإضافة للفشل الذريع في إعلان حالة الطوارئ بعد تدني مستويات الوقود لهذه الدرجة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.